مالك يا مقيت أشحى صور دمعك فوق خدك هطل عيش العلم ذي لك وصور تسكب دمعي والحزن حول في وجهك وذيك المقهول سكب مثل مزن المطر يا رب يا عظيم الجلال فيك ببدأ وصيغ الجمال عمي طيب الله ثراه فالفردوس يكون منزله في عمي أعز الجماهير الوالد وقلبي وجهي. قصيدة مغثية مقدمة من مقيت عبده سعد المنتصر وأخوانه يعزي بها نفسه وأخوانه وكما يعزي فيها الوالد عبده سعد المنتصر وأعمامه أخوان الفقيد منصور سعد المنتصر وقايد سعد المنتصر وأحمد سعد المنتصر وأبناء الفقيد محمد سعد المنتصر علي محمد وصالح محمد ومحمد ابن محمد تيوفات المغفور له بإذن الله تعالى والدهم المرحوم محمد سعد المنتصر رحمة الله تخشاه وأسكنه فسيح جناته وإنا لله وإنا إليه راجعون. وكما يعزي فيها مديرية ريده عامة وبيت المنتصر جميعا كلمات الشاعر محمد سعادة من أداء المنشد أبو علي الشامي. الله يا من الحمد لك يا رحمن وانت الرحيم ترحم كل من عادله بك واصبح عندي بابك مقيم ورتب على القافية شيل تعزيه عاجله قلبها ببدء الكرام اسمك يا كريم يا عظيم يا غفار انا بسألك عمي تسكنه في النعيم جنة عدن ما أكرمك يا محيي العظام مني ومن جميع أخوته في عمي بكانا شديد شل حرفي وشل القصايد فالولد ولا خلف قويد أعمامي وكل أسرته وابنائه ومن حبته في عمرا وفي ديرته ريده وسرة المنتصر عمي طيب الله ثروه فالفردوس يكون منزله في عمي أعز الجماهير الوالد وقلبي وجهي وأعزي أنا أخوتي في موته وفي فرقته وارسل هذه التعزية أعمامي توصل فورية توصل كل من بقعته تحكيهم بحزن الشديد عظم ربنا أجرتهم فالأخ الذي سابكم موته ما خبر بالكم يرحل رزحكم والجبل ماشي ساعة وساعة كهبين ما بين الحياة والأجل اتوفى وعاده خرج بالمشفى وفرش الطبيب قلبه كان في به مرض فعماته تأخرين عملي أخذها بنجاح بعده ساعة بس وضاح ودعنا تركنا وراح ودعنا الجمع واستراح والنعم فيه شخص رشيد لا تكلم كلامه صديق بين أهله وفي قرية ما حد قطع صوت المدح ما يظلم أبد شي بشر والمظلوم عنده انتصر كان الدرع كان السنابل نعم الأخ يوزن بلد يده بالسخاء والكرم ممدوده بزود النعم من ما ربنا له عطاء يعطي كل من قد نخاء فيها الطيب والاحترام من نسل العزاز الكرام من نسرة بني المنتصر قوم الحرب والسلام فيها قلت يا بي فداوى روحي لك وعمري قبا عمرك لو قضى الله أتى
قد أخذ ما يريد ياخذنا في دارك وزيد أفتي أعمامي وامسي فقيد وانتم تنعموا بالمزاويد ونبقى بلحدي وحويد من عبده وعمي حماد جايد وعمي منصور نشاد ابن العم وكل البلاوات في موتى محمد سوا رحمه الله. كانت حزننا والأسى فيما كتر الله وصار يرضى بالقضاء والقدر خير أو شر حكم الإله اصبر واحتسب يا علي وارمي الهم في كاهلي وانته يا محمد كفى تحزن والحزن قد مضى صالح يبن عمي الشقاوي صار اليوم لازم تفيق من حلا الأسى والحزن حتى لو بجوفك حلاويك من حلا الأسى والحزن حتى لو بجوفك حريك أنت وأخوتك مع ضهويك شوفتكم بثوب السعال خاتم القول ردوا معاوي الله يرحم اللي رحل الله يرحم ويسكنه دار الصالحين في العمل الله يرحم ويسكنه دار الصالحين في العمل صلى الله على المصطفى تعداد الحصى والرمال صلى الله على